لك وين ترميها. والله ما سمعت. امس قلنا لك وين ترميها الدهنه. وين قلنا لك ترميها؟ امس والله ما سمعت الخطاب. كيف ما سمعتش خطاب؟ والله مش قلنا لك سمعته قبل ما تطلع الطيارة شكلنا عليك؟ ها؟ مش قلنا لك لما تطلع اكدنا عليك؟ لا اليوم جيت راه. اسمع. ها؟ جيت اليوم راه مش امس. لا انت جيت امس يا ونيس. ها؟ انت جيت امس يا ونيس. وين جيت؟ امس جيت. امس قابلناك وقلنا لك. ها؟ مش قلنا لك تطلع بيها امس؟ ها؟ مش قلنا لك تطلع امس؟ ايه. باهي وين رميتها الدهنه؟ في البحر والله، وواحدة في التراب. انهي تراب؟ التراب قال الحيشان والله ما ضربتهوش. ليش؟ مش نحن قلنا لك اضرب؟ ها؟ مش قلنا لك اضرب؟ الله غالب. ليش؟ توا ايش تبينا نديروا فيك نحن؟ توا ايش تبينا نديروا فيك؟ ها؟ مش شنو تبينا نديروا فيك؟ الحيشان ما ضربهاش. لا تضربها، مش قلنا لك اضربها. دي المواطنين. مش قلنا لك اضربها. ما ندريش عليه. مش قلنا لك اضربها نحن. والله مش قلنا لك اضرب. هذول ارهابيين، مش قلنا لك اضرب.